صباح الخير عاملين ايه؟ او مساء الخير يعني عشان أنا صاحية من النوم متأخر. بصوا النهاردة عملت طريقة جديدة قوي للحمة بالخضار، هتعجبكم قوي غير الطريقة التقليدية بتاعتنا. يا رب تجربوها ان شاء الله وتعجبكم، طلعت طعمها جميل جدا والخضار فيها كان دايب واللحمة كانت دايبة كمان. فانا ان شاء الله بإذن الله طريقتي هتعجبكم. بصوا شكل الخضار فيها عامل ازاي. اول حاجه جبت لحمه قطعتها لقطع متوسطه، انا عايزاها لقطع متوسطه لانها بتستوي بسرعه وما بتاخدش مكان. يعني في البريم لما اجي احط الخضار باللحمه في البريم مش هتاخد مكان كبير. تمام. هقطع كل الكميه معايا اهي لقطع متوسطه. بعد كده هجيب حله، هحط فيها حبه زيت صغيرين رشه صغيره. بعد كده كنت جايبه 3 بصلات مقطعاهم جوانح، ونزلت بالبصل في الزيت. وهديله بس تشويحة خفيفة كده، انا مش عايزاه يدبل، انا عايزاه متشوح بس تشويحة خفيفة. هقلبه كويس كده في الزيت تقلبتين 3 كده. وبعد كده هنزل بقى باللحمة. انا هنا كده هنزل خلاص باللحمة على البصل. تمام. وبعد كده هسيب بقى اللحمة تتشوح مع البصل على نار عالية علشان ما تنزلش ميتها. تمام لحد ما كلها تاخد لون واحد. وبعد كده هقولكوا بقى هعمل فيها ايه. بصوا هي هنا اهو بقلبها عشان تتشوح مع البصل على نار عالية. اول ما كلها تاخد اللون الرمادي ده اهي بنفس الشكل كده هنزل عليها بمعلقة صلصة كبيرة واقلبها كويس. تمام. هديها بقى تشويحة كده الصلصة مع البصل مع اللحمة، هديلهم تشويحة مع بعض لحد ما الصلصة تدخل في اللحمة والبصل. اهي بصوا دي بقى شكلها بعد ما الصلصة كلها بتتخلط مع اللحمة والبصل، كل ده برضو على نار عالية. تمام. بعد كده بقى كان معايا مية مغلية، نزلت بقى على اللحمة بالمية المغلية. تمام. وهحط عليها ورقتين لوري واسيبها. هو هنا كده اللحمة خلاص، هبدأ بقى ان انا انزل باللوري عليها. بص شكلها عامل ازاي، كلها نفس اللون. تمام. وهغطيها بقى وبعد ما اغطيها هوطي عليها تستوي مع نفسها. هروح بقى ايه اعمل حتة عجينة كده صغيرة، كوبايتين دقيق وعليها معلقة كبيرة من الخميرة ورشة سكر ورشة ملح وحبة زيت. وهحط بقى عليها الزيت وبعد كده هنزل بقى بالمية واحدة واحدة على العجينة عشان العجينة ما تسحش مني. تمام. هنا كانت المية مغلية وسخنة جدا، فبنزل بيها واحدة واحدة بس عشان ايديا تقدر تستحملها واقدر اعجن بيها. هو انا مش اول مرة اعجن معاكم، وعجنت معاكم قبل كده كتير. بس الفكرة ايه ان انا عايزة العجينة دي في حاجة تانية بقى مختلفة غير اللي قبل كده يعني، بس هي نفس الطريقة. تمام. هنا خلاص كانت العجينة لمت معايا واتعجنت. انا عايزة العجينة ملزقة شوية يعني في الايد، ما تبقاش متماسكة، عايزاها ملزقة شوية. تمام. هديها بقى عجنة كده والمها على الرخامة، وبعد كده هقوم جاية ايه سايباها تخمر. تمام. جبت هنا حلة حطيت فيها معلقة سمنة وحبة زيت ونزلت بنص كوباية رز هحمرهم في السمنة والزيت. تمام. واول ما هيتحمروا هنا انا بعمل رز لونين اللي هو الحباية وحباية. هنا بصوا الرز خلاص خد اللون الذهبي ده، هنزل بقى فيه بكمية الرز الابيض اللي معايا التانيين. انا هنا كنت عاملة كوبايتين رز بس، ما كنتش مزودة يعني. خلصت كده خلاص الرز، وهنزل بقى بعد كده بمقدار المية عليه اللي هما برضو ايه كوبايتين ونص مية، على قد كمية الرز. وهحط له برضو الملح بتاعه واسيبه بقى ايه يتشرب ويستوي مع نفسه. تمام. هنا كانت اللحمة استوت معايا، انا عايزة اللحمة بقى تبقى مستوية سوا كامل. تمام. هقلب بس الرز واوريكم اللحمة تبقى شكلها عامل ازاي. بصوا بقى هنا اللحمة خلاص هنا معايا كانت استوت سوا كامل. نزلت عليها ببسلة وجزر وبطاطس وكوسة. تمام. بسلة وجزر وبطاطس وكوسة.
اللي عايز يضيف اي خضار تاني يحط عادي، عايز يحط فاصوليا خضرا يحط، مفيش مشاكل، بس انا اكتفيت بدول بس. تمام. هسيبها بقى الخضار في اللحمة يقعد ربع ساعة بس على النار، وبعد كده هطفي عليه. بصوا اللحمة مستوية سوا كامل. تمام. اسيب بقى الخضار مع اللحمة ربع ساعة كمان، وبعد كده اقول لكم اعمل ايه. هنا كانت لقيتها محتاجة صلصة، اديتها معلقة صلصة كمان علشان ايه الصلصة تديها لون محمر كده حلو. انا هنا مش هستخدم طماطم خالص، هي صلصة بس، معلقتين صلصة كبار وخلاص. تمام. بصوا هي بطاطس وكوسة وبسلة وجزر. هضيف لها بقى الملح بتاعها لان خلاص كانت اللحمة اصلا استوت، وهسيبها بقى ايه الربع ساعة اللي انا قلتلكوا عليها. حطيت لها ملح وفلفل، هقلبهم بقى واسيبها الربع ساعة اللي انا قلتلكوا عليها. الربع ساعة دي عشان الخضار بس ايه يبقى 3/4 سوا كده. تمام. بعد كده بقى كانت اللحمة خلاص، كان خلاص عدى الربع ساعة بتاعت الخضار وكده. جبت فخارة او برام او صينية، اي حاجة اللي عندكم. جبت البرام الفخار ده، اللي ما عندوش فخار ممكن يستخدم بايركس او تيفال. وهننزل بقى بكمية الخضار واللحمة اللي معايا. بصوا لو هي هنا مش هتكفي معايا يعني عشان الفخارة صغيرة، فهحطها في برام تاني. يعني اللي هيتبقى هحطه في برام تاني. تمام. هنا هاخد بس على قد ما البرام ايه هيبقى الساعة بتاعته هتاخد معايا من الخضار واللحمة دي. بقى العجينة هنا كانت خمرت، هقسم بقى العجينة دي نصين. هاخد نص بس هحط حبة زيت بس عشان ايه اقدر افرد بيه العجينة. هنا كنت بلمها بس كده على الرخامة قبل ما احط حبة زيت. تمام. هفرد بس العجينة هنا على حبة زيت. تمام. هخليها قرص مدور كده سمكه متوسط، ما يبقاش ايه السمك بتاعه عالي قوي يعني. تمام. هفضل افرد فيها كده لحد ما توصل للسمك اللي انا عايزاه. انا عايزاها سمكها متوسط خالص زي رغيف العيش كده. تمام. هنا اهو بفرد فيها، وهي الحمد لله العجينة كانت جميلة جدا وطرية وبتتفرد معايا بسرعة يعني ما غلبتنيش في الفرد. زي ما قلت لكم انا عايزاها ايه تبقى ملزقة شوية في الايد كده عشان تبقى طرية معانا، والدنيا ساقعة كمان ما تنشفش العجين. هاجي بقى هنا على البرام من فوق هغطيه بالعجينة ديت. تمام. وهبدأ من الجناب كده ان انا اضغط عليه علشان العجينة تلزق في البرام اهو كده. تمام. وبعد كده بصوا هنا دي كانت حتة اتخرمت مني، فخدت حتة عجينة حطيتها عليها من فوق. هجيب بقى سكينة واشيل بقى الزيادات بتاعة العجين دي كلها اللي على البرام. انا هنا ضغطت على البرام من الجناب عشان العجين تمسك في البرام، ما تطلعش من السخونية، ما تفكش من السخونية. خلاص كده هلم بقى باقي العجين واحطه في الصينية. هنا بقى هدخل البرام ده الفرن. تمام. على درجة حرارة عالية. هعرف منين بقى ان انا اطفي عليه؟ لما العجين وشه يحمر، لما الاقي العجينة وشها احمرت في الفرن وتمام بقت حلوة، هقوم جاية بقى مطلعة البرام لان انا مسوية كله. تمام. هقوم جاية بقى مطلعة. هنا جبت حبة سمسم وحطيتهم على وش العجين وهدخله الفرن، وزي ما قلتلكوا اول ما العجينة تحمر هقوم جاية مطلعه اهو. اول ما تبقى بالشكل ده كده هطلعه من الفرن. هنا بقى هفتح على العجين، وكانت ريحة وطعم جميل. كانت اللحمة بتدوب في البق والخضار كان دايب وكل حاجة فيها كان طعمها حلو جدا وريحة وطعم تحفة. دي تنفع في العزومات، هتشرفكوا قوي قوي في العزومة قدام اي حد وكده. يا رب يكون الفيديو بتاعي النهاردة عجبكم، وتكونوا استفدتوا منه حلو. لو اول مرة تشوفوني اضغطوا شير ولايك وسبسكرايب للقناة.